هي الأطفال بتحب تاكل سلطة؟ لو لأ تعالوا نجرب معاهم كذا حاجة تخليهم يحبوها. هنجهز خضار ألوان وحلو ومتنوعة، ونجهز برطمانات صغيرة على قد مسكة ايدهم. هنبدأ بدريسنج مكوناته طبيعية ومش حامي عليهم، بتاع جرين هاوس، لذيذ جدا بصراحة ومناسب ليهم. هنقطع الخضار كله حتت صغيرة جدا على قد ما نقدر، يعني كل مرة نحط لهم حاجات مختلفة. أول طبقة بعد الدريسنج هتكون الحاجات الناشفة شوية، ممكن كمان نجرب يعملوها معانا ويحطوا الحاجات اللي هم بيحبوها. أغلب الأطفال بيحبوا الذرة الحلوة، هنقطعها مع شوية طماطم، ونحاول نبعد عن حاجات زي البصل والثوم والفلفل الحامي، الحاجات دي لما بتكون نية بتكون صعبة عليهم. هنضيف الذرة والطماطم في آخر طبقة، ولو في ورق أخضر ممكن نحطه في الآخر. كده السلطة خلصت، ممكن تقعد في التلاجة لمدة 3 أيام من غير ما تقلبوا المكونات. ألوانها طلعت حلوة قوي، فكرت أعمل كذا حاجة غير السلطة، هتشوفوها في الفيديوز اللي جاية. أهم حاجة تحببوا أطفالكم في الخضار على قد ما تقدروا، لأن هي اللي فيها فيتامينز ومعادن مفيدة ليهم في الفترة دي. جربوا كمان تضيفوا جبنة أو جمبري أو حتات فراخ صغيرة علشان نزود لهم بروتين. جربوا تعملوها، قولولي رأيكم، وبالهنا والشفا.